السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 25 أبريل 2023. العش هذا خلات لي هذا، ما فيه والو، بنات لي هذا. إن شاء الله خير، ربي يكون الخير. أنا نشوف في 5 بالك 4 ضعف الظلمة، لا تتأكد من الفيديو. المهم على ربي إن شاء الله، إن شاء الله خير. 20 راح نطلع معاكم بعدها. والله لا إيه ظل فقس. الله يبارك الله يبارك الله فقسة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ها بتشوف خلات لي العش هذا وبناتي في العش هذا. المهم الحمد لله كي فقسوا. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. بقات وحده بالك تفقس اليوم ولا ما عرفتش، قاعد نشوف مليح. نعاود الفيديو يا سيدي. ربي يعاونكم، بالتوفيق للجميع، ربي يعاونكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.